وأستاذ إبراهيم، واحد التحدي بغيتك ديرو معايا. هاد القلم هذا، هاد ستيلو غتربط هادي في الراس ديالك. وهاد ستيلو تدخل وسط الماء. يلا. كيفاش نربط راسي؟ هذا جبد ديرو في راسك وانت بقى تدخل. هكا؟ هكا. ولكن هذا شنو فيه، فلوس ولا والو؟ كاين الفلوس، إيه. شحال؟ ولا اللي يجيب كيفاش نرمي؟ زيد ادخل بعدا كاينه. واخا لا. اقعد، يلا وقف ودخل ستيلو. شنو دابا هكا وقف؟ ستيلو. ستيلو يتخشى هنا. انا ستيلو دخلت تما. وشحال، واش الفلوس كاينين؟ كاينين الفلوس، يلا بسرعة. ريح. بلات. تقرب شوية يمكن، تقرب شوية. ها؟ تقرب شوية باش تدخل، ما يمكنش تكون انت بعيدة. لا راه مزيان. مزيان، غادي مزيان. ما كاينش. وصلنا لك عينك. وصلنا لك عينك.